La famille، السلام عليكم، صباح الخير عليكم، واش راكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في vlog جديد. ال vlog تاع اليوم خوتي بزاف شباب، وان شاء الله ربي يكون معنا برك باذن الله الرحمن الرحيم، ربي يكون معنا. اليوم راكم لقيتونا في واحد البلاصة كنا هاملين البارح، رحنا بدلنا شوية المكان، رانا في حومه جديدة. وال vlog تاع اليوم ان شاء الله خوتي الا راكم ثابتين، رحنا لل consulat جبنا واحد الورقة، الورقة هذيك بعثونا la préfecture، لازم نروحوا la préfecture باش نريقليو هذه هي العفسة. Eh ben اليوم ان شاء الله باذن الله رايحين la préfecture. اليوم راهي نقولوا جويت 8 هكذاك، 8 du matin، 8 تاع الصباح، نروحوا نشوفوا la préfecture. Madame, vous avez quelque chose؟ Ah, je croyais que vous avez perdu quelque chose, madame. Pourquoi comme ça, dis, je Barbie? Pourquoi comme ça? Bah, je filme moi-même, si vous voulez. Je suis sur la chaîne YouTube et je filme moi-même. Ah, film. Ouais. Ah, ok. Je vous en prie, Mohamed madame. Kamari. Ok, y a pas de souci, madame. Merci. Je vous en prie, madame. Merci, au revoir. Au revoir, bonne fin de journée, au revoir. قلت لكم خوتي كيما كنت نهضر معاكم، خلعتني، أنا نكذب عليكم، شتا تخزر فيا بزاف، قلت بالك تحسب راني نفيلمي فيها، قلت لها بلي راني نفيلمي في روحي. هي كي قلت لها راني نفيلمي في روحي قالت لي خلاص نخرج معاك في الكاميرا. لا حول ولا قوة الا بالله. سامحونا شوية على الشقلاله parce que كاين chantier تاع خدمة هنايا خوتي، هاو هنا مورانا chantier تاع خدمة بداو يخدموا déjà. Bon bref، قلت لكم خوتي نروحوا la préfecture، la sous-préfecture، ماشي la préfecture parce que la préfecture بعيدة، la sous-préfecture aussi. حنا نسيو نروحو la sous-préfecture نشوفو est-ce que ينجمو يريقلي لنا هذيك العفسة ولا لا. لا خليكم معنا خويا، خوتي، وشوفوا الفيديو هذا ونشوفوا كيفاش، ان شاء الله كيفاش راح يكون النهار تاع اليوم، ونوريكم الطريق كامل ونوريكم كاع واش كاين تما واش ما كاش تما. و l'équipe ادعوا لنا معاكم، يرحم والديكم، ادعوا لنا معاكم، يقول لك كل دعوه، كل 40 دعوه مستجابة. خوتي ادعوا لنا معاكم حتى كي نلحقوا ان شاء الله، وان شاء الله يريقليونا، وان شاء الله ان شاء الله يا ربي. اتهلاو في رواحتكم l'équipe، دوك شوية نعاودو نولوا لكم هكذا l'équipe، خلوكم معنا، كملوا معنا الطريق خوتي، وغير نلحقوا ونقصروا هكذا l'équipe، une fois نلحقوا ثما نقصروا. خلوكم مع الطريق ان شاء الله، ودعونا معاكم l'équipe. La famille، السلام عليكم. راكم لقيتونا لحقنا لهذه المنطقة الجميلة اللي واسمها Tour de Pin. Regarde وين رانا خوتي، شوفوا وين رانا في ال parking تاع la préfecture خوتي. ها هو الاعلام مليها، ما على باليش. دوك نشوفوا، ندخلوا ونشوفوا كيفاه. الله يجعل الخير. خلوكم معنا قبل ما ندخلوا نفيلمي لكم كيفاه، ودعونا دعونا معكم، يقول لك 40 دعوه مستجابه، دعونا معكم l'équipe. كيما كنت نقول لكم la famille، رانا في ال parking تاع ال préfecture. الى راكم ثابتين كيما حكينا قبيله، رحنا جبنا الورقة من ال consulat، وال consulat تبعثك la préfecture، تبعثك ال consulat، وال consulat تعاود ترجعك la préfecture. حنا رانا ماشي في la préfecture، رانا في sous-préfecture. ها sous-préfecture ماشي la préfecture exactement. ندخلو، هي ممنوع normalement نفيلميو لداخل. دوك ندخلو ونشوفو جاية في بلاصة ما شاء الله. شو وين جايه، شو البلاصة اللي جاية فيها؟ ما شاء الله جاية في بلاصة شابه. جاية في بلاصة من الكبار بلاطانات. هذو فكروني في البلاد بوفاريك، تشفاو البلاد والله غير البلاد. يا خوتي sous-préfecture. ندخلو ونولو ليكم l'équipe. يا خوتي ندخلو ونولو ليكم. يا السلام عليكم، خلوكم معنا، ندخلو ونولو ليكم l'équipe. هنا الخط ممنوع الهاتف. شوف يا خوتي ماشي عجب، هذوما تجي ليهم وتجري ومنا مع التالي قايتين. قال لك يا ودي وتستنى والغاشي منا، قال لك عطاونا ورقة، قال لك ابعث لنا غير في العنوان، ما تجوش كاع لينا. هذا ماشي عجب هذا، والله ما فهمت انا. حنا ضاربين زبالة طريق ونايضين الصباح وجايين نجرو، شي عذاب الأليم هذا يا خوتي، قسما بالله غير العذاب الأليم. Non, c'est un truc de ouf quand même, hein. Tout ce qu'on a passé, pourquoi on n'a pas envoyé؟ ها الورقة خوتي، قال لك ورقة بعد غير l'adresse ومن هنايا. قال لك كل خطرة يتبدل القانون. اش بعد اش بعد دوكا كل خطرة يتبدل القانون. ما من نجو نعطوكم دوكا كش عفسة ولا على القانون او تبدل القانون. قال لك لا حول ولا قوة الا بالله. ما في شيء tu vois، قسما بالله elle m'a énervé quand elle t'a dit comme ça, tiens. Et c'était la dernière fois, c'était elle qui nous a donné le ticket, c'est ça؟ نعم، نفس المرأة يا خوتي اللي عطاتنا ال ticket، والله غير نفس المرأة اللي عطاتنا ال ticket. هاك تشوف اليوم قال لك يا ودي، قال لك تبدل القانون، مشي تابل من راسك. On y va chérie, ça sera mieux, non؟ Moi j'étais là parce que j'arrive pas, ça rentre pas dans ma tête. Chaque fois il y a un autre truc. تستنى والغاشي والسيليمات هذوما قاعدين هنا مع التالي يا خوتي. هاك قال لك هاك تولي المرة الجاية. شي يا خوتي كيما قلت لكم، maison de l'État. تجي تروح كل يوم قانون جديد، كل يوم عفسه جديده، ما فهمنا في ربها والو. حنا هذه هي البلاد، حق الله العظيم، استغفر الله يا ربي، لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. يا تجي تستنى وتتعب ومنا مع التالي كاع يعطوا لك ورقة، يقول لك بعث لنا في هذه الورقة، بعث لنا في هذه هي l'adresse. صافي دير شغل تاعي شقيت باطل. انا عندي même pas شهر ملي كنت هنايا خوتي، même pas شهر ملي كنت هنايا. قال لك يا ودي لا لا. Elle a dit que c'est plus rapide encore. ها؟ وزاد قالت لي يا ودي c'est plus rapide، خير من اللي تجي وتعاود تروح ومن في الاخر ça sera mieux. C'est ça, elle a dit c'est plus rapide. Elle a dit qu'on va recevoir le rendez-vous et là. Le rendez-vous, c'est quoi à ramener, c'est ça؟ N'importe quoi والله. قسما بالله يا خوتي غير انا من ذاك نحب نهبل على بالكم، قسما بالله. L'essentiel جينا و ربي peut-être ça sera mieux et tout. ربي ما فيه غير الخير. نستناو ونزيدو معاهم jusqu'au bout، مع ربهم حتى الدقيقة التالية. انا عييت يا خوتي déjà، يعني سبيت، سمحوا لنا على الالفاظ المخله بالاداب هذه قسما بالله. معليش. معليش، l'essentiel خلوكم معنا. دوك لازم نلقاو حل، نديرو كش عفسه officielle خوتي، لازم نلقاو عفسه نديروها لاخاطش ما فيهاش، خاطر ما تجيش. هيا صح عليك، كملوا معنا دوك شوية هكا شويه. كيما كنت نقول لكم la famille، هبلونا وخلاص، والله غير هبلونا وخلاص. توني خارج بلا سبت انايا، زيدو يعطونا ب procès. هذاك واش خصني يا صاحبي، والله غير هذاك واش خصني. ما تفهم والو يا خوتي، والله ما تفهم والو. عبالك ال moral يطيحوا لك يا الرب. والله يا خوتي كما قلت لكم ال moral يطيح، حق الله العظيم. جي شنو كل عطله فيها خير، معليش والله غير jusqu'au bout معاهم، jusqu'au bout j'irai avec eux. ها il faut pas lâcher l'affaire، faut بم بم بم. ها j'ai pas filmé moi. Allô؟ Oui, je sais. Tu sais, jusqu'à qu'on arrive là-bas. Hein؟ Par contre, البلاد هذه شابة، ولا غير البلاد هذه c'est bien. Tour de Pins s'appelle ça. Yeah, elle est magnifique. Hein. Elle est calme, Aurélie, non؟ Ouais. Par rapport à Saint-Fleury et tout. Et une fois Chambéry, une fois Champfleury, et tu comprends rien là-bas. Où on habite nous, t'as des villes des malades. والله غير بلاد المهابل حنا نسكنوا فيها يا خوتي قسما. Par contre هذه بلاد شابه، والله غير هذه هي البلاد شابه. انا خلاص، انا خوتي راحت لي، راح لي الكانه، الكانه راحت لي، قسما بالله غير الكانه راحت لي يا خوتي. شغل moral راح تكون motivé، نايض الصباح من هنايا، نايضين على 8 تاع الصباح يا خوتي، نكون نبيع الخبز. والله غير تقول نبيع الخبز، نايض على 8 تاع الصباح تقول نبيع الخبز pour rien. اي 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 اي، معليش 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 معليش، دعوا معنا، دعوا معنا. المرة الجاية بإذن الله نعاودو نصدموا لهم خوتي. ما نطولش عليكم parce que تخربشت انا، نكذب عليكم، اقسم بالله غير تخربشت، والله غير تخربشت. ترى نكتب زعما جزائري في ال sous-préfecture من هنايا كيفاش يريقلي اموره، هيا ما كان لا لا جزائري لا sous-préfecture لا هم يحزنون. كيما قال لها عثمان علي وات، لا دراري لا دار، لا دراري لا جد مالي، قال لها الدراهم راح تاكل في الزيت. حق الله العظيم والله وليت واش كاين طما، ما كاين والو، mais تصوروا تاكلوا. والله يا خوتي ما عرفت كاع، والله ما عرفت moral. مدي الورق من هنايا وهي جابت لي ورقة هكذايا، قالت لك يا ودي voilà. انا كيفاش comment ça، comment on n'a pas réfléchi à ça، comment ça on n'a pas réfléchi à ça؟ Allô؟ J'ai pas trouvé les mails. Mais je croyais que tu dors là. Non. Ah ben. Eh ben. Eh ben. T'as pas trouvé les mails, hein؟ Tu la préfecture. C'est pas grave. On fait quoi ce titre de la vidéo؟ La vidéo nulle, ça. On fait quoi؟ On s'est réveillé pour régler un truc et le machin il est tombé dans le... Hein؟ Demande à Maël. Maël, on fait quoi ce titre de cette vidéo؟ Je sais pas si c'est une vidéo ou c'est un vlog, bébé. Parce que ça c'est n'importe quoi là. On n'a rien fait. Ah papa. Allô؟ قال لي دبر راسك وليدي، انا فهمته. يقول لك السكوت يدل على علامة الرضا، راه راضي واش يدير باباه. دي كيف الحمد لله اللي راكم بخير، تهلاو في روحتكم بالبزاف، نموت عليكم، نحبكم. وبالك وتيأسوا خوتي كي يكون زعما هكذا قضية تاع الورق وكاع، عطاك خويا ما تحبش، ما تستناهم، ما تحبس ما والو خويا، attaque attaque attaque، ما تكرهش، ما لازمش تكره، لاخاطش تكره اكلك بوبي. السلام عليكم، المرة القادمة ان شاء الله. Tchuss.